السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفة اليوم. وصفة حلوى النواة كوكو من أروع وأبل الحلويات اللي غادي تجربوها بمكونات بسيطة اقتصادية. أول حاجة كيما العادة بسم الله ونصلوا على المصطفى رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. إن شاء الله تلقاكم هذه الفيديو بخير وعلى خير ومتهنين يا ربي. المكونات سهلة، نحتاجو فيها حبة بيض، ونحتاجو 3 مغارف كبار تاع الزبدة. انا استعملت هنايا صول، تبقى اختيارية. واستعملت هنايا نص كاس سكر عادي حبيبات، ما استعملتش هنايا سكر غلاس. ونحتاج فيها 2 مغارف كبار مايزينا، ونحتاج 2 مغارف كبار ماء الزهر. وهنايا عندي قرصة ملح، مغرف صغيرة فانيليا تكون معمرة تعطينا بنة شابة للحلوى تاعنا. ونحتاج هنايا خميرة الحلوى مغرف صغيرة برك. هنايا خميرة الحلوى دايما ما تكتروش بزاف، والفرينة اكيد. هذا واش نحتاجو. طريقة العمل سهلة. ندير المكونات، نزيد هنايا 3 مغارف زبدة ونص كاس سكر وقرصة ملح مغرف صغيرة فانيليا. خلطهم كامل، لازم نذوبو كامل هذيك الزبدة مع السكر. ومن بعد نزيدو عليها 2 مغارف مايزينا. هنايا مايزينا غربلوها باش ما نديرلكمش هذوك الحبيبات. وزدت معاها 2 مغارف ماء زهر يعطيها بنة شابة. ومن بعد هنايا لينت بالفارينة، هذا الكاس الاول تاع الفارينة غربلتها مليح، وزدت معاه مغرف صغيرة خميرة الحلوى. هنايا الفارينة دات لي 2 كيسان ونص. هذا واش تديلكم كل وحده والفارينة تاعها. هذا هو القوام تاع العجينة، خلوها طرية، ماشي طرية بزاف وماشي قاصحة بزاف. هنايا جبت المول تاعي، درت فيه بابي كويسو وشكلتها على شكل كريات. هنايا الطريقة سهلة. ومن بعد درتها طيب، وهنايا بعد ما طابولي تحمروا هذيك التحميرة الخفيفة. للتزيين هنايا استعملت كوفيتير تاع المشماش، واستعملت هنايا نواة كوكو. نجيب بانسو وندير الكوفيتير في الحبة، ومن بعد نرمدها في نواة كوكو. وهنايا في طبق التقديم. خطوات سهلة وحلوة بسيطة كيما راكم تشوفوا فيها، ديكور خفيف بسيط. ان شاء الله تعجبكم الوصفه، على بالي بلي كنت تجربوها ان شاء الله غادي تعجبكم. وهنايا بطبيعه الحال دائما لازم نقسم لكم حبه تشوفوها كيفاش طابت من الداخل. طابت خفيفه هشيشه تذوب في الفم. شوفوا الصوره راهي تعبر. واللي شايدها نقولها سمحي لي حبيبتي، شايدك في الجنه ان شاء الله. ما تنسونيش بالدعم والبارطاج وليجام اكيد. ابوني فضلا وليس امرا حبوباتي. هذه هي الوصفة، في وصفة اخرى باذن الله. بسلامة.